ولا خد ياض، انت مش خايف من العضله ياض؟ خد هات لي بطين من المحل وتعال يا عم، خد فلوسك واتكل على الله يهديك يا عم. بتكلمني انا كده؟ انت شكلك عيل ضمط بصحيح. المشكله لو ضربته هيقولوا عيل صغير. عيل صغير وغلط هنجري وراه؟ المهم انت ايه اللي انت عامله في نفسك ده؟ بتنشف كده وعاوزك بطل مال وهدومك كده. اه وبعدين؟ عم مش بعدين، انا بس عاوزك تنشف كده بدل ما انت عامل زي العصايه بتاع المقشه المسوسه كده. عاوزك تبقى راجل مال وهدومك كده. تقول ايه؟ تبقى مال وهدومك كده. ما و... والكلمة اللي قبليها انا خاف منه ولا ايه؟ تبقى راجل. حد شافني على فكرة، انا كنت ممكن اقطعه بس هيقولوا بقى افطر عليه عشان عضلاته كده. محمد انا جاي اهو. انا قطع يا ابن النطع. يا جماعة مش توسع الباب شوية؟ انت تهبل. لازم يعني اخش بجنبي يا حاج؟ مش توسع الباب يا حاج؟ يا ابن الكلب يا واطي، نضارة اتكسرت. يا دي انت بيمن، انت بتفهمش؟ لا مؤاخذة يا حاج، اصل انا لسه كنت عامل خناقة بره وراجع من الجيم، مش طايق نفسي، مش طايق اللباس اللي عليا، فسيبني بحالي. يعني انا اعمل فيك ايه دلوقتي؟ نعم يا حاج؟ اعمل فيك ايه؟ اضربك. نعم يا حاج، ما تخليهاش تغيب عليك، عشان بقى يقولوا افترى بقى على ابوه وضربه وانت عارف الكلام على لسان الناس كتير. اه والله. انت شايف ايدي دي؟ اه شايفها يا حاج. على فكره يا حاج انا مش عاوز